السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل طاقية للبيبي سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت ومميزة ومليانة ألوان كتيرة. أتمنى إن فكرة النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. ممكن نستخدم طبعا لمقاسات البيبي بقايا الخيوط لأن ما بتاخدش مننا كمية كبيرة من الخيوط. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 ملم. هستخدم معاكم هنا عندي هيمالايا افريداي بيبي لوكس. كله بيبي لوكس. كله بيبي لوكس. لا ده هيمالايا افريداي بس كلهم نفس السماكة. انتي بيلينج يعني ما بيوبروش. عندي هنا كمية الخيط نفسها بتكون 100 جرام 250 متر. هو الإبرة طبعا المستخدمة رقم 3.5 ملم. زي ما احنا نستخدم مجموعة كبيرة من الألوان طبعا بالنسبة لملابس الأطفال. وأنا حبيت إن احنا أعوذ بالله من كلمة إن احنا نبتدي نعمل مجموعة كده تشكيلة حلوة من ملابس الأطفال. كل سنة وانتم طيبين، الشتاء داخل علينا وعاوزين نعمل حاجات كده مبهجة لكل الأطفال سواء بنت أو ولد. عاوزين نعمل لهم ألوان حلوة كده تفرحهم وتفرحنا معاهم بإذن الله. هستخدم معاكم زي ما احنا شايفين مجموعة من الألوان. هستخدم اللون اللي هو الكشميري مع الأورنج والأصفر، وعندي هنا الفستقي الأخضر شوية دوت، وعندي هنا تركواز مع اللون اللبني. في البداية بنسمي الله، وأول حاجة ببتدي أعملها إن أنا ببتدي أعمل دائرة سحرية. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ببتدي ألف الخيط على إيديا وأرجع للخلف والف الخيط الناحيه التانية واجي تاني للامام. ما بجيبش الخيط جنب بعضه، لا بجيب الخيط عكس بعض بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف زي ما احنا شايفين كده. بلف ايدي الناحيه التانية. اتكون عندي هنا حلقتين. بدخل تحت الحلقه الاولى، اسحب الحلقه التانية من تحتها والف ايدي، وواحده واحده بطلع الخيط من على ايديا واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفينهم جواهم. طرف الخيط اللي هو غير متصل بالشلة بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية. اما طرف الخيط المتصل بالشلة برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. لو انا جيت اشتغل داخل الدائرة السحرية دلوقتي هتفك مني ومش هشتغل فيها خالص، مش هعرف اشتغل فيها. طيب عشان اشتغل فيها بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. كده عملت سلسلة. هنشتغل طاقيتنا النهاردة او طاقية البيبي النهاردة كلها بغرزة العمود بلفة. يعني ارتفاع العمود بلفة بيكون 3 سلاسل. السلسلة دي قفلنا بيها وبتكون جزء من ارتفاع لغرزتنا الأولى بردك في نفس الوقت، يعني بتقوم بدورين. إذا أنا بشتغل بغرزة الحشو بعتبرها هي ارتفاعي للغرزة الأولى، لكن لو بشتغل غرزة ارتفاعها أكتر من سلسلة بزود الجزء الباقي من عدد السلاسل اللي باقي لي. طيب أنا هشتغل غرزة عمود بلفة وأعوذ بالله من كلمة وارتفاعه 3 سلسلة. نعتبر نفسنا ارتفعنا منها 1، يعني بضيف التكملة اللي هي سلسلتين 1 2. وبكده بكون اشتغلت أول عمود بلفة موجود عندي داخل الدائرة السحرية اللي احنا كوناها. طيب لو مش هتعرفي تشتغلي على الدائرة السحرية وهي كده ضيقة واسعة، ممكن تضايقيها بتشدي خيط البداية تضايقيها زي ما انت حابة. بشتغل داخل الدائرة 11 غرزة عمود بلفة بالإضافة للثلاث سلاسل بيكونوا 12. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف لفة واحدة لأنه اسمه عمود بلفة واحدة، جاية من إنك بتلف الخيط على الإبرة مرة واحدة. أصبح معايا حلقتين. بدخل داخل الدائرة السحرية بسحب الخيط ألف وأخرج بيه. معايا كده على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط وأخرج من حلقتين. اتبقى معاكي حلقتين بلف خيط واخرج من حلقتين. بكمل كده عمود 2 3 4 وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر ب12 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع كده بكون وصلت لنهاية السطر ومعايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في معلومة مهمة حابة اضيفها معاكم يا بنات. لو انتي مش عاوزة تخلي العمود الاول هي السلاسل هنعتبر ان السلاسل دي مجرد ارتفاع وهشتغل 12 عمود كاملين. اما لو انتي بتعتبري الثلاث سلاسل عمود معاكي من نفس العدد فبتشتغلي بعدهم 11. هي ما بتفرقش كتير يا بنات، لكن بتفرق مع البنات في انك لما بتيجي تقفلي السطر طبعا في اول غرزة عندك بتحس في بعض البنات بتحس ان في فراغ في المكان ده والمكان بيكون واضح وباين مكان التقفيل، لكن انا بحس ان هي مفيش مشكلة يعني. لكن كده ماشي وكده ماشي مفيش مشكلة. ببتدي اشد خيط البداية اقفل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين كده. خلاص انا كده خلصت السطر الاول وقفلت الدائرة السحرية. في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 اهي بدخل
باخد منها حلقتين، وهخلي معايا كمان خيط البداية على الإبرة، وابتدي اسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي كمان على الإبرة. السطر اللي جاي بشتغل تزايد على كل الغرز، يعني انا كان عندي 12 غرزة عمود بلفة، دلوقتي المفروض ان انا اشتغل على كل غرزة منهم مرتين، هيكون معايا 24 غرزة عمود بلفة. طيب نرتفع 1 2 3 وبعتبرها اول عمود، وفي نفس الفراغ الاول هشتغل كمان عمود بلفة في نفس الفراغ. انكريز بنعمل تزايد، يعني بشتغل فوق كل غرزة في نفس الفراغ مرتين. كده اول غرزة اشتغلت فيها 2، الف الخيط على الابرة. دلوقتي لما باجي اشتغل بشتغل فين؟ تحت حرف الفي، بيكون عندي ضلعين امامي وخلفي. طيب تاني غرزة بتكون طبعا لما بقفل بمنزلقة بتكون مسحوبة شوية كده، ناخد بالنا منها وما ننساش عددها. هدخل اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، وكده دي عفوا، بسم الله الرحمن الرحيم، دي تاني غرزة موجودة عندي. كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 الغرزة رقم 3. بصوا بداية من رقم 3 بقى بيكون الفراغ بتاعها ايه؟ واضح وسهل. 1 وفي نفس الفراغ تاني هو 2، وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر. فوق كل غرزة بشتغل مرتين، في النهاية بيكون عندي العدد اللي ابتديت بيه السطر الأول بيتزايد معايا في كل سطر. ازاي يعني؟ انا ابتديت ب 12، هم اللي بيزيدوا معايا في كل سطر يا بنات، دي معلومة مهمة جدا. العدد اللي بتبتدي بيه هو اللي بيزيد معاكي بطريقة التزايد في الدائرة. يعني ابتديتي ب6، السطر اللي بعده هيكون 12، السطر اللي بعده 18. احنا ابتدينا ب 12، السطر اللي بعده 24، اللي بعده 36، وهكذا في طريقة التزايد بتاعتنا. بكمل وارجع لكم. في نهاية السطر انا كده اخر غرزة اشتغلت فيها عمود، اخر عمود ببتدي اغير فيه اللون. بلف الخيط، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا كده 3 حلقات على الابرة. بلف الخيط وبخرج من حلقتين، 1 2. عشان بقى اغير اللون بسيب الخيط القديم وببتدي اجيب الخيط الاورنج، اللون الجديد، الفه حلقة على الهواء بالشكل ده، بجيبه بالشكل ده الفه، ادخل داخل الحلقة دي والف الخيط واخرج منها واقفل عقدة بتاعي. بسحب الحلقة بلون جديد من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. بكده بكون خلصت السطر طبعا التاني اللي فات، وفي نفس الوقت ايه؟ اضفت اللون الجديد. هروح لتالت سلسلة ارتفاع، عندي نواحي 2 رقم 3، بدخل فيها واخلي معايا كل اطراف الخيوط اللي انا ببتدي اخفيها معايا ايه؟ تحت الغرز. هسحب من تحت الحلقتين اللي دخلنا فيهم، وتحت كمان الحلقة الموجودة عندي على الابرة. زي ما احنا شايفين كل الخيوط دي بسحبها معايا، اشتغل عليها شوية لغاية ما ايه؟ ابتدي اخفيها، وبعد كده ببتدي اقص الخيط او بسيب 10 سنتي. وبعد ما بخلص الطاقية كلها ببتدي بإبرة التنظيف انضف كل الخيوط دي. السطر دوت بيكون طريقة التزايد فيه ان بشتغل انا كده اشتغلت ايه؟ السطر الاول 12 غرزة، السطر التاني كنت بشتغل تزايد على كل الغرزة، السطر التالت بشتغل غرزة بدون تزايد اللي هي فيها عمود واحد، وغرزة فيها تزايد يعني بشتغل فيها مرتين. برتفع بسم الله 1 2 3، وهعتبرها اول غرزة عندي بدون تزايد، يعني مش هشتغل في الفراغ الاول ده تاني مرة كمان، هي مرة واحدة بس. كده اشتغلنا هنا، هروح بقى للفراغ رقم 2. هي بس زي ما احنا شايفين غرزة بتكون مسحوبة معايا. هدخلوا معايا، بصوا يا بنات قبل ما الف الخيط على الابرة، معايا كل الخيوط اللي بخفيها معايا ايه؟ تحت الغرزة. عمود في نفس الفراغ تاني، 2 انكريز. الغرزة اللي جاية غرزة واحدة، واحد بس، مش هشتغل فيها تاني. هروح للي بعدها 2 1 كمان مرة انكريز تزايد 2، وبكرر بقى السطر كله عمود 2 عمود عمود 2 عمود، وهكذا حتى نصل الى النهاية. في النهاية كده كان عمود واحد، هنا بقى 2 عمود. في النهاية بيكون معاكي انت كان عندك تحت 24، نزود عليهم 12 هيكونوا 36 غرزة عمود بلفة. هكمل لنهاية السطر بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر اخر غرزة عندي بشتغل فيها اخر غرزتين هنا، غرزة منهم بتكون عمود، واخر غرزة بتكون 2 عمود بلفة.
واحد، كمان مرة في نفس الفراغ اتنين. بستخدم كل لون بعمل بيه سطرين، بشغل بيه سطرين. اللون خلاص الكشميري هسيبه، ممكن اقصه بالمقص خلاص دلوقتي، وانا مشيت عليه مسافة كافية تضمن لي ان هو ما يفكش معايا، مفيش مشكلة. لكن انا بحب بالاضافة طبعا لان انا بشتغل على الخيوط، بحب ان انا في النهاية خالص اسيب 10 سنتي، وبعد كده ببتدي انضف كل الخيوط بتاعتي بابرة التنظيف، بيكون بصراحة اضمن وامن. بسيب واحد اتنين، وفي رقم 3 السلسلة رقم 3 ابتدي ارفع الحلقة الامامية كده وارجع انزلها تحت الابرة، واخلي الحلقتين اللي وراها هما اللي على الابرة. هسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. لو ناخد بالنا ان طبعا مكان تقفيل السطرة مش باين ومش واضح يعني ولا حاجة، هي بترجع يا بنات لانك تاخدي بالك انك ما تسيبيش فراغات، بحيث ان مكان البداية والنهاية عندك ما يكونش واضح وباين. برتفع واحد اتنين تلاتة. السطر اللي جاي هو هيكون اخر سطر معايا في التزايد، لان دي طاقية بيبي فمش محتاجة انك تشتغلي تزايد كتير، لكن بتبتدي بعد كده تشتغلي بقى بنفس الطريقة اللي احنا بنكمل بيها. السطر اللي فات كان عندي التزايد في الغرزة رقم اتنين. السطر اللي بعده اللي احنا هنشتغله دلوقتي الغرزة عندي هيكون التزايد، بشتغل عمود بلفة عمود بلفة في الفراغ اللي بعده، والفراغ رقم 3 هو اللي بيكون فيه عندي التزايد. بعد كده السطر اللي بعده هيكون التزايد في الغرزة رقم 4. ببعد غرزة عن الغرزة اللي انا اشتغلت فيها التزايد تحت يا بنات، او بشتغل في الغرزة الاخيرة من اللي انا اشتغلتهم تزايد تحت، وهنشوف دلوقتي. يعني انا هنا دلوقتي بصوا اول 3 غرز تحت عندي اهم، اشتغلت فوق اول واحده عمود تمام، تاني واحده هيكون فوقيها عمود واحد بردك، تالت واحده وهي الاخيره، وزي ما بقول لكم بتكون اخر واحده من التزايد اللي تحت هي اللي بشغل فيها تزايد فوق، بتكون رقم 3. تمام يا بنات. هبتدي اشتغل على الغرزه التانية كده، الثلاث سلاسل دول فوق الغرزه الاولى. الغرزه التانية هكون عمود بلفه واحد بردك. الغرزة رقم 3 اللي هي تاني واحدة من التزايد تحت بشتغل فيها 2 عمود بلفة انكريس واحد، يعني تزايد بشتغل مرتين في نفس الفراغ، وبكرر عمود عمود انكريس تزايد، يعني 2 عمود، واحد عمود واحد عمود تزايد انكريس واحد في نفس الفراغ تاني 2، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بنفس الطريقة هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر اخر 3 غرز بنشغلهم مع بعض زي ما احنا شايفين بالشكل ده، عمود عمود 2 عمود في اخر فراغ، وفي اخر عمود من التزايد ابتدي اغير اللون، واحد واحد، وهنا انكريس تزايد بشتغل اول واحد كامل، وتاني واحد بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين هما اللي ببتدي اغير فيهم بقى اللون الجديد، بسيب اللون اللي انا مش محتاجاه والف حلقة على الهوا واقفلها عقدة بداية، هسحب اللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة بالشكل ده. بصي لما تيجي تلاقي الغرزة مشدودة كده، الخيط الاورنج اللي انا لسه سايباه بسحبه بالشكل دوت، بضيق مكان الغرزة بخليها شكلها تمام. واحد اتنين تالت سلسلة ببتدي اشتغل فيها غرزة منزلقة سليب ستيتش. ومعانا يا بنات ما ننساش الخيوط اللي بنخفيها علشان يفضل شغلنا نظيف، وكمان نحافظ على ان الخيوط دي ما تفكش معايا تاني خالص. كده غرزة منزلقة، بصوا عندنا الشغل اهو، نسحب بس دي كده شوية نضيف ورا وقدام، هي دي اخر حاجة عندي كانت نهاية الخيط، بالمقص بنبتدي نقصها مفيش اي مشكلة، لكن حاولي تحافظي على ان شغلك يكون نظيف من الخلف ومن الامام. طيب السطور اللي جاية كلها هتكون سطور خلاص بدون تزايد. يعني ايه سطور بدون تزايد؟ يعني انا ما بعملش تزايد تاني خلاص، بشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها بدون اي تزايد. هرتفع واحد اتنين تلاتة، والغرزة اللي بعدها عمود بلفة واحد، ومعانا طبعا اطراف الخيوط، والغرزة اللي بعدها عمود واحد
البنات طبعا اللي محتاجين يعملوا تزايد ويعملوا قرص الطاقية اكبر من كده لمقاسات اكبر، وقياسات الطواقي او مقاسات الطواقي موجودة عندنا على القناة في فيديو خاص بيها لكل الاعمار ولكل المقاسات، من اول طفل بيبي من سن يوم ل3 شهور ولغاية الرجل البالغ والمرأة البالغة. دلوقتي انا لو بعمل تزايد تاني في الغرزة رقم كام بقى، انا عندي هنا دي اخر مكان كان فيه تزايد تحت، اشتغلت اول واحدة، تاني واحدة بقى هي اللي بيكون فيها تزايد، بشتغل فيها مرتين. تمام يا بنات؟ والسطر اللي بعده بيكون في 5 و6 و7 وهكذا. لكن انا هنا خلاص اكتفيت بالتزايد، ببتدي اشتغل بقى ايه بدون تزايد على كل غرزة غرزة زيها. بكمل بنفس الطريقة دي، كل لون بشتغل فيه سطرين. انا كده اشتغلت باللون الكشمير والاورنج والاصفر، فاضل لي لسه الاخضر الفستق وبعد كده اللبني وبعد كده التريكواز. هكمل كل سطور دي بنفس الطريقه، عمود فوق كل عمود. هخلص السطر دوت وارجع لكم نبتدي سطر جديد تاني مع بعض، وبعد كده هكمل كل سطور لوحدي وارجع لكم نشوف الطاقيه بتاعتنا ايه شكلها مع بعض. كده خلاص وصلت لنهاية السطر. بصوا عشان انا اشتغلت غرزة واحدة فوق كل غرزة، ابتدت الطاقية بتاعتي تاخد المقاس اللي انا حباه وتاخد شكل الطبق. يعني عفوا، انا دايما بقول الكلمة دي، ان الطاقية بتاخد شكل الطبق بالشكل ده. يعني بتبتدي تتقوس معايا وخلاص، ونبتدي نشتغل المقاس اللي احنا عاوزينه. لون الاورنج خلاص انا كده ببقى اشتغلت عليه كفاية. اخر غرزة عندي رقم 48. ابتدي بقى في تالت سلسلة ارتفاع، بدخل واقفل بغرزة منزلقة وبرتفع 1 2 3، وفوق كل غرزة بتقابلني بردك بشتغل غرزة عمود بلفة واحد. بشتغل زي ما احنا شايفين كل سطرين بلون واحد لغاية ما اوصل لنهاية الشغل. هكمل بقى عدد السطور الباقي ليا وارجع لكم نشوفهم هم كانوا كام سطر، وطول او الطاقية بتاعتنا هيكون قد ايه. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين دي الايس كاب او الطاقية بتاعتنا في شكلها النهائي زي ما احنا شايفينها بالشكل ده. قد ايه جميلة. السطر الاخير بيكون سطر واحد بس، يعني اللون الاخير بيكون سطر واحد مش سطرين. زي ما احنا شايفين عدد السطور معانا 1 2 3 4، دول كان فيهم التزايد، وبعد كده 1 2 3 4 5 6 7 دول بدون تزايد. سن او مقاس الطاقية بتاعتنا من سن يوم ل3 شهور. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، وطبعا بنركب لها كرة بونبون ونحط عليها اي شكل زينة، قلب او عربية او عصفورة او اي حاجة طبعا حابين نزين بيها الايس كاب، او نسيبها زي ما هي. هي جميلة جدا، واتمنى يا رب ان هي تكون جميلة بالنسبة لكم انتوا كمان وتنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.